السلام عليكم. جايبه لكم النهارده بقى كيكه غرقانه في الكريم وفي اللبن، حاجه كده تحفه. ألذ واخف كيك دقتها، ان شاء الله هتعجبكم زي ما عجبتني، وهتعجب اولادكم قوي، وهتعجب اي ضيف هتقدموها جنب كوبايه شاي او فنجان قهوه. حاجه كده لذيذه وتحفه ما شاء الله. شايفين عامله ازاي؟ ما خدتش مني وقت، وهنحشيها بكريمه اقتصاديه على قد الايد زي ما بيقولوا. حاجه كده جميله. يلا بينا نبدا، بس قبل ما نبدا ما تنسونيش في اللايك والشير والاشتراك في القناه اذا عجبكم الفيديو، واتمنى تشوفوا الفيديو للاخر. تمام. شايفين حلوه ازاي؟ ما شاء الله. الكيكه هنعملها كيكه عاديه، اي كيكه، الكيكه اليوميه اللي احنا بنعملها كيكه فانيليا. عباره عن ايه؟ عباره عن 3 بيضات، كوبايه من السكر، والمج العادي بتاع الشاي بتاعنا العادي. تمام. ادي كوبايه السكر بتاعتنا حطيتها في بوله، وبعد كده عليها 3 بيضات ورشه فانيليا طبعا، وهنضربهم كويس بالايه، بالمضرب بتاعنا. تمام. اضربهم كويس لحد ما لونهم يفتح عن الاول، ويديني فوليوم كويس. بعد كده هحط نص كوبايه من اللبن ونص كوبايه من الزيت. عايزين تقللوا الزيت قللوه عن كده، ضربه بسيطه. وبعد كده هنزل بالدقيق اللي هما ايه، عباره عن كوبايتين من الدقيق، وعليهم معلقه صغيره من البيكنج باودر. ضربه بسيطه بالمضرب كده. وبعد كده بعد كده اكمل بالسباتيول. جبت صينيه تقريبا مقاس 26، دهنتها كويس بالزيت بس مش كتير طبعا، مجرد دهنه خفيفه. وبعد كده صبيت فيها الكيك اللي احنا عملناه، ومولعه الفرن بتاعي من قبل ما اشتغل، واحطها على الرف الوسطاني على درجه حراره 180. قبل ما تستوي هعمل الكريمه بتاعتنا، عباره عن قشطه، عباره عن ايه، مهلبيه. عباره بقى عن ايه المهلبيه بتاعتنا؟ 3 كوبايات من اللبن، وعليهم 5 معالق من النشا، ومعلقتين من السكر. اللي حابب يزود سكر يزود، لكن لسه في مكون تاني هنحطه على المهلبيه، في سكر هيزود السكر بتاعها. ادي المكون اللي بقول لكم عليه. قطعتين من القشطه سوري، من الشوكولاته البيضاء، من حوالي من 150 ل 200 جرام. اضربها كويس لحد ما تسيح الشوكولاته. وبعد كده اسيب الخليط ده يبرد، واغطي وشه اهم حاجه عشان ما يعملش قشره. بعد ما يبرد كنت مجهزه نص كوبايه من الكريمه اللباني، او معلقتين كبار من الكريم شانتيه الغير محلى، او المحلى اللي يعجبكم، مع شويه لبن. لو مش هحط كريمه هحط كريم شانتيه خام. هضربهم كويس بالمضرب لحد ما يدوني القوام الكريمي اللي انتوا شايفينه ده. تمام كده الكريمه بتاعتنا جاهزه، والكيك برد وقسمته، وحطيته برضو في نفس الصينيه اللي انا خبزته فيه. حطيت اول نص، وسقيته بكوبايه من اللبن البارد. تمام. لو الكيك فيها حته عاليه وواطيه زي ما انتوا شايفين كده، متقلقوش، الكريمه هتداري كل العيوب دي، ومش هتلاحظوها خالص، ومحدش هيلاحظ ان الكيك فيها حته عاليه وحته واطيه. اوزع الكريمه كويس كده. انا حطيت نص الكريمه عليها بعد ما سقيتها لبن. تمام. ما شاء الله الكريمه طعمها كانت تحفه، والسكر بتاعها مظبوط ومعتدل بالنسبه لي. اللي عايز يزود يزود يا جماعه. عندي اي نوع من المكسرات بقى، ده خليط من المكسرات، كان فستق على عين جمل على بندق على لوز كده. انا حطيته، عملت خليط كده. ممكن نستبدل كل ده بالسوداني. بعد ما حطيت المكسرات نزلت بالنص التاني من الكيك على وش الكريمه كده، وبرده نص كوبايه من اللبن سقيت بيها الايه، الوش الفوقاني ده. وباقي الكريمه بقى احطها على الوش، اوزعها كويس على وش الكيك. تمام. زي ما انتوا شايفين ما شاء الله مفيش اي عيب في الكيك، زي ما انتوا شايفين كده. بقى الكيك بتاعتنا جاهزه. هنزوقها بشويه مكسرات باقيه كده برضو من اللي كان معانا من شويه. اي نوع من المكسرات، لو عايزه تحطي جوز هند حطي، هيبقى جميل جدا مع المهلبيه. اهم حاجه بقى ان انا ادخل الكيك ده في التلاجة يتلج شويه او يسقع شويه. كل ما بيبرد اكتر كل ما نحس بطعمه وبحلاوته اكتر. طلعت الكيك ما شاء الله اهو زي ما انتوا شايفين. اقطع لكم حته بقى كده. ما شاء الله طريه غرقانه، زي ما بقول لكم غرقانه في اللبن وفي الكريمه. والله العظيم لذيذه لذيذه، مش انا اللي عاملاها، جربوها وان شاء الله هتعجبكم جدا.
حطوها بقى كده جنب كوبايه شاي او فنجان قهوه، حاجه عظمه خطيره، هتعجبكم وتعجب الاولاد وهتعجب اي ضيف ان شاء الله هيجيلكم وتقدموها له. اشوفكم في فيديو جديد، وما تنسونيش في اللايك والشير والاشتراك في القناه. باي باي.